الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وبارك على سيدنا محمد الحبيب صلى الله عليه وسلم. إخواني وأصدقائي، مرحبا بكم في هذا الجمع ديال الوسط العقاري المتحدين، ومرحبا بكم في هذا الاجتماع التواصلي المبارك. الحمد لله والشكر لله منين جا الدستور بالفضل ديال سيدنا الله ينصرو ويزيد ينصرو ونصر الأسرة العلوية. بانت لينا الفكرة ديال الجمعية ديال تأسيس جمعية وسط العقاري المتحدين اللي غادي نحلوا بها هذه المشاكل اللي ولات تتوقع. هذا أول حاجة اللي ولات تتوقع، فيها التنصات، فيها قوة السمسارة ما تستعرفوش، تيجيو واحد البلايص اللي هما وكاين بعض منهم الناس هاد السمسارة اللي هما تينعسوا في القهاوي. حاليا دابا هادشي راه تيعاونوا المقدمين ومعروف هادشي هذا، ما عندهم لا ورقة كيفاش هو باش هو سمسار باش غادي تعرفوا كيبيعوا عقل. هاد السمسار هذا تيجي يجلس في القهوة، تيجي شي حد يسول على السمسار يمكن كاع ينصب عليه باش ما يصبح، وهادشي راه كاين وتيبان في التلفازة. كاين بعض الناس اللي هما سماسرية قدام مساكن ماتوا وبقاو ولادهم وعندهم عدة المشاكل وما تيلقاوش حتى باش يلقاو حتى باش يصرفوا. وقررنا باش هاد الوسط العقاريين يكون عندهم واحد البطاقة باش يتعرف حتى من ناحية السلطة، تتعرف بالله هو راه سمسار. كاين بعض الناس حتى la carte nationale ما عندهمش وتلقاه هو خدام الله يسهل عندنا عليه، ولكن مين هو هذا السيد هذا اللي هو ولا سمسار؟ غدا ولا بعد غدا تبقى تجي شي واحد شي مرة تلقى واحد السمسار داني لواحد الدار، ما عرفت كيفاش دار شي دار ودار لها عربون ديال 40000 ريال والدار تسوى 30 مليون، تيقول لها غير 15 مليون و 16 مليون. يعني حنا بغينا نديرو هاد الكارطات باش يتعرفوا حتى جا داك المواطن اللي هو مواطن جا بغى يكري، جا بغى يشري، جا بغى يبيع، غيكون هذاك السمسار اللي غيديها يقول لها هذا أول حاجة هي la carte ديال الخيارات باش يتعرف بالله هو راه سمسار، حتى من ناحية المسطرة القانونية حتى من ناحية العديد ديال المسائل. حنا بدورنا كجمعية هاد la carte بغا نعطيوها تنعرفوا بداك الإنسان واش تيمارس هاد المهنة ولا ما تيمارسهاش، عاد غيمكننا نعطيوها له. والقانون راه واضح في البطاقة، وحنا دابا المشكل كله هو بغينا داك الوسيط العقاري يكون عنده حق، ماشي بحال هادشي اللي كان داز تيجي شي بعض الانسان تيشري دار ويشري هذا تدعيه كاع ما تتصور منه والو. علاش؟ حيت ما عندكش شي حاجة اللي غتدافع عليك. هادشي علاش حنا درنا هاد الجمعية هادي، هاد الجمعية غتولي تدافع على داك الانسان باش يمشي رزقو. لان جمعية ديال الناس تتبيعي معاهم تختص بينو فيلا يشري ب 200 مليون وما يعطيكش حتى 4 الليل، وهادشي راه لا يعقل عليه. نطلبوا من الله تبارك وتعالى باش هاد الجمعية هادي يكون فيها الخير، وتا الناس اللي تيقوا فيه وتيعرفوه، ملي تكون عندك البطاقة ديال الخيرات تعرفوه الناس بعدا هو راه وسيط، ماشي بحال ما عندوش حتى ورقة باش غادي يعرفوه الناس بان هو وسيط، واش غيتيقوا به؟ بالنسبة للمواطن من هنا لقدام غادي يولي يعرف هاد البطاقة، عاد غيمكن له يمشي معاك باش يعرف انت واش وسيط ولا ماشي وسيط. علاش؟ حيت ولاو المشاكل في هاد الخدمة هادي، والمشاكل اللي ولاو فيها كثيرة، وهادشي راه غادي في التطور. خصكم تعرفوا هاد المسألة هادي راه مزيانة لصالحكم نتوما، نظرا للمشاكل اللي ولات وقع ديال التنصات. ولا الإنسان تيجي تيكري دار مثلا تيكري دار 40000 ريال وتينوض تيرهنها، وهادشي راه معروف، تيمكن له غير كري دار تيرهن راسو هو سمسار ويكري دار ويتفق مع دوك الناس، وكاين دابا 40000 ريال على 10 مليون ولا 12 مليون 20 مليون باش ما يصبح، وهادشي راه كاين. وهاد الجمعية هادي غتكلم من شي بعض الاخوان اللي كانوا ساهموا معايا، كانوا تعاونوا معايا باش كنت نصيفط هذا السائل العميد والوزير اللي منهم بوزعي الله يرحمه اللي كان في البلاد الجديد، اللي منهم بونجار، اللي منهم يوسف، وكاين بعض الناس اللي هو منهم مسكين مصطفى النعنعي اللي هو مسكين مريض دابا، مسكين مريض وهو ما عنده والو، الا ما جمعنا له حنا غير بعضياتنا راه ما كاين حتى شي حاجة مسكين. وبعض الناس بزاف ماشي غير بناني، كاين بعض الناس الا جينا نهضروا على هاد الناس راه بزاف خصنا، وتنطلبوا من الله تبارك وتعالى الله يرحمهم ويرحم الجميع. المهم مع الاخوان ما عندناش وما خصناش، ولله الحمد والشكر، وغاديين شعبيين مع راسنا، اللهم لك الحمد. كنا في ديور الكلا، عندنا هاد السيارة هادي الحمد لله والشكر، وعايشين احسن من شي، واللهم لك الحمد وكرف من شي، وهذه هي سنة الحياة، اللهم لك الحمد ولله الحمد والشكر. الله وشكرناه، الله يجعل هادشي يكون فيه الخير، وتكون النية حسنة مع هاد الناس هادو تا هما الله يهديهم. هاد الحفلة هادي باش مبقاش فيها هادشي ديال التنصات وهاد المصايب اللي واقعة. بعدا الإنسان تتعرف بعدا حتى إلا كان وسط عقاري تيكون عنده واحد ال carnet ديال الخيرات باش تيعرف راسو تا هو، وداك اللي غيمشي معاه تيكون مأمن، غادي مأمن. لأن الخدمة فيها العرابل وفيها المشاكل وفيها بالعادي المسائل. الحمد لله وشكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم إخوان. أحمد شيارة، مواليد 67 بالقصر الكبير. المهنة ديالي كنمارسها تقريبا هادي 10 سنوات اللي هي في مدينة سلا، وكنا كنعانيو في هاد مدينة سلا بالنسبة للسمسارة كاملين، حرفيين كاملين اللي كنا عشوائيين، ونضنا ضمينا بعضياتنا، درنا يد في يد، ودرنا هاد الجمعية هادي اللي هو الرئيس ديالها السي العراقي، وأنا اللي أحمد شيارة النائب ديالو، والكاتب اللي هو السي مجيد، ونائب الكاتب اللي هو محمد الكوشي، وأمين المال اللي هو خالد الشاب. وكنجزي الشكر للسي العراقي اللي هو جرى معنا وعاونا الإخوان تما المقاولين اللي هما عاونونا وتضاموا معنا، وكنطلبوا ربي سبحانه الله هو يكون هذا الخير هذا علينا كاملين، ننضموا بعضياتنا على هذه المهنة اللي هي وصبح كانت عشوائية، واليوم ان شاء الله غادي تصبح اللي عندها حق ديالها وعندها باش تهضر وعندها باش تتكلم على الانسان اللي كيجي كيبيع ويشري وياخذ دار او كيشري تتبيع له ملك وكيقول لك في الاخر واش عندك شي ورقة، ما عندكش ما تخلصش. والحمد لله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الدونسي خالد كوريشم، كنمارس المهنة ديال وسطاء العقارين، ونتمناو الله ان شاء الله هاد الجمعية نزيدو بها القدام، وهاد الاخوان هادو وكل واحد فيهم يقوم بالدور ديالو، ونتمناو الخير للجميع ان شاء الله. نتمناو من هاد الجمعية يكون فيها الخير باش تضمن الحقوق ديالنا. وحنا دابا رحنا واخا هكاك دابا ضايعين، شحال من واحد شي تي هكا وشي، المهم بلا نقول شي تياكلنا، شي تيسد عليك الباب، شي هادي. وحنا زعما ملي اتفقنا مع السي خالد العراقي على هادشي بنادم يضمن الحقوق ديالو، وهادشي اللي كاين اخويا، الله يكمل بخير وشكرا. السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. انا بوكر الغرفي، وسيط عقاري كنمارس هذه المهنة. هذه من 90 تقريبا 220 عام وانا في هذه الحرفة وما عمرها تقنات، وغادي تقن ان شاء الله بوجود السي العراقي هو اللي نظم هذه الحرفة، الله يكثر خيره، وما تبقاش هذه الفوضى فيها، ونضمنوا حنا الحقوق ديالنا ما تبقاش مهضومة. ومن هبه ودب كيبغي يولي كيمارس هذه المهنة بدون قانون، بدون حاجة، كيجي كيطاولوا على هذه المهنة بزاف ووسخوا لنا السمعة ديالنا هاد الناس هادو. والله يكثر خيره السي العراقي، جمعنا جمع الشمل ديالنا، الله يجمع شمله. وبغينا تعمم على كافة الوسطاء العقاريين، ماشي كنقولوا حنا في اهلاسنا، بغينا تقنن على الوطن كامل، المملكة المغربية، على جميع الوسطاء، والناس يد المساعدة لينا حنا، هذا هو اللي كاين. وتكون الامور نيت هاد الفضوليين اللي ولاو كيطلعوا المينا داروا فيها طلع الكرا، طلع العقار، ولا التزوير، ولا النصب، ولا حنا بغينا نعرفوا بعضياتنا، كنعرفوا هذا الوسيط ونعرفوا هذا الوسيط ونعرفوا هذا الوسيط. الله يكثر خير السي العراقي هو اللي نظم لنا هذا الشيء، وحنا نعاونوه حتى حنا ونديروا اليد في اليد ونزيدوا خطوة للقدام، لان حتى حنا عندنا مسؤولية، عندنا وليداتنا، عندنا كرا، عندنا بزاف ديال الحوايج، خاص يكون عندنا حتى حنا واحد المحامي اللي يمثلنا، وهذا هو اللي كاين، ويعاوننا حتى العامل ومساعدة العامل والمجلس البلدي في الاجتماعات ديالنا. والله يكثر خيركم، هذا هو اللي نقول. الكوشي محمد، نائب الكاتب العام للجمعية. اللهم لك الحمد. هذه الفكرة هذه ناقشنا مع بزاف ديال السماسريه اللي هما وسطاء عقار هما، يعني في المناطق ديال سلا، يعني بما فيها سلا الجديدة، تابريكت، حشماعو، وزيد. وهاد الناس هادو كلهم قبلوا الافكار ديالنا ان شاء الله، يعني واحد القبول اللي هو مرضي بزاف ان شاء الله، قبلوهم بزاف. وشاركونا تما في الافكار ديالهم، ونتمنوا الخير لقدام ان شاء الله. انا سيدي كنمارس هذه المهنة هذه تقريبا 25 عام ولا 26 عام. عندي الوكالة ديالي في المدينة القديمة بوقار. هذه الفكرة اللي جا بها العراقي، السي العراقي، فكرة مزيانه باش الحرف كلهم يعني تنظموا. الحرفة ديالنا راه غير اللي جا كيقول انا سمسار بلا حتى شي حاجة، ولا بعنا وشرينا مع بنادم، كاين اللي كيخلصنا وكاين اللي كياكلنا. حنا بغينا نضمنوا الواجبات ديالنا، ونضمنوا المهنة ديالنا تكون عندها شوية ديال القيمة وشوية ديال العز، باش الانسان يخدم حتى هو بحالو بحال عباد الله. محمد الرويجل، وكيل عقاري، هذه شي 36 عام تقريبا. نأيدوا السي العراقي في هذه الفكرة مزيانه اللي غتعطي التضامن للوكلاء العقاريين. السلام عليكم، اسمي الإدريسي عمر، صاحب وكالة الأصدقاء رسالة رقم 19. تنمارس هذه المهنة 34 سنة، وبغينا نضموا المهنة الحرفة باش يكون شي سمسار ما تنعرفوا لا من هذا ولا من هذا، تخلطات، ولهذا بغينا التنظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الاسم أضرمي محمد. إننا لنا شرف عظيم لمعرفة السي العراقي كرئيس الجمعية، وإننا تنتعرفوا على هذا الإنسان هذا مدة من 20 سنة الفوق، والفضل الله هو اللي كون هذه الجمعية، ولنا مصلحة عامة بالنسبة للمنخرطين، ونتمنوا التوفيق للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. الاسم عبد الفتاح بالحمدي، تنزاول هذه المهنة ديال الوكلاء العقاريين. حنا منتمين لهذه الجمعية الميمونة التي ترأسها الأخ خالد العراقي، هو صاحب هذه الفكرة، نشكره جزيلا، والذي يقود هذه السفينة. وبسم الله مجراها مرسلنا ربي الغفور الرحيم. وتنزولوا هذه المهنة من المدة ديال 93 إلى يومنا هذا. نسأل الله تبارك وتعالى أن نتمنوا الخير. لهذه الجمعية التي يقودها الرئيس ديالنا السيد خالد العراقي، وحنا نديروا معاه يدينا، ويقول الله سبحانه وتعالى يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا. بحول الله تعالى وبركاته. وهذه الفكرة اللي قال لنا السي العراقي حنا تحمسنا بها بزاف بزاف بزاف، ماشي غير شوية بزاف، وما كانش هادشي بكري. دابا عاد ان شاء الله المستقبل غادي يكون مزيان لكل شيء ان شاء الله. السلام عليكم، سميتي عبد الله الهجامي، مساعد ديال الاستاذ عمر ادريسي البركوكي، خدام معاه هادي واحد 7 سنين دابا. هادي دابا حنا كنطالبوا باش تكون هاد الحرفة هادي زعما موثقة ومزيانه، حيت ماشي غير اجي يكون سمسار، هاد الحرفة خصنا ننظموها وخصنا نديروا القانون نتاعها. الا ما كانش التنظيم راه ما كاين حتى حاجة. وكنطلبوا الله هاد الجمعية ديال اللي دابا العراقي، نتمنوا الله الخير والبركة والسلام. السلام عليكم، حمادي خميس وسيط عقاري. احنا دايرين الثقة في خالد العراقي ان هذه الجمعية هذه تمشي الأمان وما يكون الخير ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله. انا كنمارس المهنة، الاسم ديالي محمد المغراوي، مواليد 1950 الرباط. كنمارس المهنة هذه من 1968، ما يزيد على 1968. انا في هذه المهنة هذه ما خليت خدمت في الرباط، ما خليت خدمت في سلا. وهاد الاخوان هادو العراقي خلاص كنتعرف عليه دي مده طويلة، وخدمت معاه في المكتب ديالو البوطويل اللي كان عنده، وخدمت معاه في الوجادات مؤخرا. وهو كيجري على هاد الشيء ديال الرخصة وهاد الشيء ديال التنظيم الحرفة من 86. وانا في العلم ديالي كيكتب لسعادة الوزير، يعني مصاريف كثيرة للسير مسكين الله يجازيه بخير. لان ملي كنبيعو كاع شي دار وكنجيو كنجريو ونساليو كنجيو باش الواجبات، كيقول لك اش درتي ليا، عندك شي ورقة كتخلص الضريبة، ما كتخلص هذه ما كتخلص هذه. كنوصلوا معاهم حتى عند تحسب حتى هذا كياخذ لنا شي قانون يعني حقيقي كيمسح لنا دموعنا. والمهم الناس تضروا. حتى انا في الاخر انا انعزلت عليها، واخا كندير معاهم شي لقطات خفيفة عزلت عليها، ولكن هادو الاصدقاء ديالي قدام الا بغيت شي حاجة كنتصل بهم ولا كذا ولا اخر. وكنشكر السي العراقي اللي دار هذه المبادرة الطيبة اللي باش يجمع بها الشمل ديال هاد السمساره والناس اللي ضايعين والضعفاء. هذه الجمعية من هنا لقدام ان شاء الله عندها اهداف وانشطه اللي غيستافدوا منها، ماشي غير السماسريه، حتى العائلة ديالهم وابنائهم. واخيرا الله ينصر سيدنا والاسرة العلوية وجهه النصار. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.